عايزك توطي كده. اوكي لف سنه كده، لف كده. اوكي حاسس كده؟ هو كام يا حاج؟ تخش على 2 سم بالظبط. حاسس بايه بقى يا حسام؟ الحمد لله حاسس ان جسمي اتفرد كده والنفس اتعدل شويه. جسمك اتفرد ويمشي كده قدام شويه؟ تمام. حاسس بجسمك المفروض وانت ماشي؟ حاسس. احنا طولنا 2 سم. ان شاء الله يا حبيبي. يعني العوجيج دي بدا ايه؟ يقل شويه. انت حاسس بيه يا حاج؟ حسيت بالعمود الفقري؟ هتعمل اشعه ثانيه ونشوف ان